السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدينا الكرام في قناتكم محمد سبور. لأخبار اليوم بخصوص حاج موسى، أنيس حاج موسى الذي أدى مباراة في القمة أمام غلطاساراي، بشكتاش التركي، الذي يلعب له لاعب الدوري المغربي مرابط، حيث أكدنا على بأن موهبة الجزائرية الصاعدة خليفة رياض محرز أنيس حاج موسى، حيث أبدع وراوغ، ولكن لسوء الحظ تم إقصاؤه من الدور التمهيدي لدوري أبطال أوروبا بعد خروجه خسارته على يد النادي التركي مقابل 5-2، وهذا ما أدى إلى إقصائه مباشرة. أنيس حاج موسى، أنيس حاج موسى كريم كثرة الكلام أمس وانتقاداته من طرف الصحافة الهولندية، وأكدت وراء إقصاء النادي فرانكفورت الهولندي هو أنيس حاج موسى، حيث هاجمته وطالبت المدرب فان بيرسي من أجل إبقائه في دكة البدلاء. وهذا ما أدى إلى فان بيرسي حيث قال بكلام واحد بأن أنيس حاج موسى يعجبني في اللعب في مراوغاته، وأنا أشجعه على الاستمرار في اللعب مثل هذه الأشياء، مثل التقدم والمراوغة وإثبات مستواه، ويشكل خطورة على الخصم، مما يدع الخصم ارتكاب أكثر من الأخطاء وإيجاد مساحات لنا. وقال بالكلمة بالحرف الواحد بأن أنيس حاج موسى الموهبة الجزائري يجيد اللعب والمراوغة، ويجيد أيضا المراوغة 2 أو 3 لاعبين في مباشر أمام المرمى، ويفتقد إلى بعض النقاط مثل التسديد والتمرير أحيانا، ما أدى إلى هذه الخسارة. هو ليس أنيس حاج موسى، ولكن كان الفريق بأكمله خارج الإطار بالتمام بعد إقصائه 5-2. ندعكم مع مشاهدة المباراة في الفيديو ونعود إليكم إن شاء الله. ندعكم مع الملخص المباراة بخصوص أنيس حاج موسى ومراوغته وماذا فعل بالدوري المغربي أمامكم. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وزر الإعجاب من أجل تقديم الأخبار. هذا هو اللاعب الأول، شوف زوج لاعبين على لاعب واحد، شوف ماذا يفعل، شوف ماذا يفعل أنيس حاج موسى، انظر ماذا فعل بمرابط هنا، شوف ماذا فعل يا مرابط بك يا مرابط. أبدع اليوم أنيس حاج موسى، شوف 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 بابا لم يملك له إلا من أجل إسقاطه، من أجل شكل خطورة عليهم. ركنية من أنيس حاج موسى أمامكم، أنيس حاج موسى، أنيس حاج موسى، بابا مرت سلامات. أي لاعب اثنان كي يطيح عندها بالون يطيح عندها زوج، يعني عندما تسقط الكرة عند أنيس حاج موسى إلا ويجد 2 أو 3. شوف هذا الهدف الأول، هدف أول لصالح فريق أنيس حاج موسى. كنا نتمنى يتأهل إلى الدور الإقصائيات التمهيدي أبطال أوروبا. شوف كان خطأ يرتكب من أنيس حاج موسى. شوف الهدف التعادل هنا، شوف ركنية والهدف التعادل. طبعا سنرى ماذا يفعل أنيس من مرابط. الهدف الثاني من توني، لاعب النصر السعودي سابقا. شوف أنيس حاج موسى تمريرة حديثة، شوف لمسة واحدة يخرج لاعب مباشرة. أنيس حاج موسى لاعب ممتاز. مخالفة من أنيس حاج موسى. فيه فريقهم كثير مذبذب من الناحية الدفاعية. الهدف الثالث. ندعكم على الملخص، فلا تنسوا الاشتراك في القناة وزر الإعجاب، والسلام عليكم. سننتظر بعد مباراة الفيديو ونتحدث ماذا فعل أنيس حاج موسى.
هو الآن نعود إليكم. أنيس حاج موسى اليوم رأيتم مراوغاته وكيف فعل بلاعب الدولي مرابط، حيث أبدع وأسقطه أرضا وراوغ اللاعبين التركي، وأبدع وأدى مباراة كثيرة. أنيس حاج موسى هو موهبة صعيدة، صاحب العمر 22 سنة، ونتمنى نراه في تقديم بيتكوفيتش له ودعمه من أجل إثبات مستواه مع المنتخب الوطني، حيث سنشارك في كأس إفريقيا. ولما نرى أنيس حاج موسى أساسيا في المنتخب الوطني، ونشارك في كأس إفريقيا وإن شاء الله نتوج بها بالنجمة الثالثة إن شاء الله بالمغرب. أنيس حاج موسى موهبة من أصول جزائرية، وهو لاعب تدرج في الفئات المنتخب الوطني 17 سنة، لعب مع المنتخب الوطني الجزائري وحضوره من طرف زفاف الذي أجلبه للمنتخب الوطني، وشارك مع المنتخب 17 سنة وتدرج إلى المنتخب الوطني الأول. وأنيس حاج موسى دائما يبرهن بأنه لاعب ممتاز ويجيد المراوغة ويجيد التمرير، ولكنه ناقص من ناحية التهديف، ونتمنى أن يعمل حاج موسى على هذا النهج وأن يحسن مستواه في التسديد والتمرير مثل رياض محرز. ولما نراه في نادي أكبر، ونتمنى الصفقة بخصوص بنفيكا، أن ما زالت مفاوضات بين بنفيكا وناديه، لكن حتى الآن لا يوجد أي خبر رسمي. بنفيكا رفض 20 مليون يورو، ومدرب فان بيرسي لا يريد التخلي عنه في هذه الفترة، لأنه يريد بقاءه مع ناديه من أجل التتويج بالدوري الهولندي وموسم مقبل التأهل إن شاء الله في أبطال أوروبا. وبنفيكا تريد إصرار على جلبه، ولكن لحد الآن مفاوضات لم تجد أي جديد. بنفيكا واللاعب اتفق رسميا من أجل الانتقال، لكن ناديه رفض